السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم مشاهدينا الكرام في قناتكم تغيرات الكون. في مشهد لم تعهده مدينة النور منذ عقود، تحولت باريس من عاصمة الجمال والرومانسية إلى مسرح مفتوح لفصول من الرعب والفوضى. في لحظات انقلبت كل شيء من سماء صافية إلى جحيم هائج، ومن شوارع تنبض بالحياة إلى سيول عارمة تجرف كل ما تجد في طريقها. كانت البداية هادئة، غيوم تتلبد في الأفق، رياح خفيفة تنذر بتبدل الأحوال، لكن لا أحد من سكان المدينة أو زوارها تخيل ما هو قادم. وفي لحظة خاطفة اجتاح إعصار عنيف ضواحي باريس، يرافقه هبوب عاصفة مطرية مرعبة، وصوت الرعد يصم الآذان فيما البرق يشق السماء. بدأت الأشجار الشامخة التي طالما زينت شوارع باريس وساحاتها تتهاوى واحدة تلو الأخرى. رياح بسرعة تجاوزت 120 كيلومترا في الساعة اقتلعت الجذور وأسقطت الأشجار كما تسقط الريح أعواد الثقاب. صرخات المارة امتزجت بصوت الزجاج المتكسر، والنوافذ التي تطايرت من الشقق والأسقف التي اقتلعت من بعض المباني القديمة. مشاهد لا تصدق، محطات تغمرها المياه وسلالمها تتحول إلى شلالات تنهمر بلا رحمة. المحال التجاري لم تسلم، السيول دخلت الأسواق وجرفت البضائع وكسرت الأبواب وكأنها موجة طوفان بلا توقف. في قلب المدينة وفي واحدة من أزقتها القديمة من نهر السين سجلت أولى الضحايا، رجل وامرأة لقيا حتفهما بعد أن اجتاحهما مئات السيول المفاجئة حين كانا يحاولان الاحتماء داخل أحد المقاهي. خبر مفجع بثته وسائل الإعلام، ومعه تساقطت دموع من عيون الباريسيين الذين لم يعتادوا على هذا النوع من الكوارث المناخية. وفي سوق لو آلبير، وهو من أقدم الأسواق التجارية في باريس، ارتفعت المياه إلى مستويات غير مسبوقة، غمرت الطوابق السفلية والتفت وأتلفت السلع، وتسببت بخسائر تقدر بملايين اليوروهات. التجار الذين لم يغلقوا أبوابهم منذ سنوات طويلة وجدوا أنفسهم يقفون عاجزين، يشاهدون تعب عمرهم يجرف أمام أعينهم دون قدرة على ردعه أو حتى التخفيف من وطأته. توقفت حركة السير بالكامل، وارتفعت أصوات سيارات الطوارئ والإسعاف وسط صدمة عامة خيمت على سكان المدينة. المقاهي أغلقت والمطاعم أطفئت أنوارها، وحتى برج إيفل الشامخ بدأ حزينا وهو يختفي خلف ستار كثيف من الضباب والمطر. لم يكن ما حدث مجرد عاصفة عابرة، بل إعصار حقيقي قلب حياة الآلاف رأسا على عقب. أعلنت السلطات حالة الطوارئ، وتم نشر حدات من الدفاع المدني والإطفاء في كل حي وشارع، بينما ظلت السماء تمطر بلا توقف لأكثر من 10 ساعات متواصلة.